احنا بنطلب خاص طلب من الجالية الفلسطينية. أين أنتم مننا يا الجالية الفلسطينية؟ أين أنتم من حقوق الإنسان؟ اطلعوا طالبوا، الكم شعب هون. شوفوا أطفالنا، لا علم، لا دراسة، لا طب، ما في شيء، حتى دفء للأطفال لا يوجد. ما بدنا كرتونة، بدنا امان. نحن طارد الخيم، ما بدنا كرتونة، ما بدنا خبز. شو ما بتخافوا الله؟ شو نحن مو أمة محمد؟ تعالوا شوفوا هالشوفة هاي، نسواننا وبناتنا حتموت قدامنا. بالي بلاس، قناة فلسطين الرقمية.